كنتمنى تكون بخير على خير كما كنتو فيما كتشوفوني حاليا. دونك بغيت نبارطاجي معكم هاد لاكامي اللي كندير الصراحه حاليا. كلها خديتها من بوتي بريفي. الفيديو مالوغوزمون في التالي كانت تمسح لي، ما عرفتش قصتو تمسح لي، دونك ما غاديش يبان لكم كي ندير لا كريم دو جور والسيروم. انا خديتها فيها سيروم ولا كريم دو جور وكلشي في بوتي بريفي موان 70%. المهم تيكون فيه دي بون بلون بالنسبه للبنات اللي كيبغيو ياخذوا هكا دي كريم دي غام شامبوان كلشي سي موان شير. بالنسبه لهاد لابغوس هادي اللي استعملت اليوم خديتها من اكسيون الي موان شير كو بريمارك. يعني انا وكنفضل مانيوال على الكتريك، ولقيت راحتي فيها كثر وهذه زوينه بزاف. بالنسبه لهذا بوغ لي كونتور دو زيو كنستعملو قبل ما نستعملو كنديرو في الثلاجه على ود لي بوش ولا الصباح تيكونوا عيني منفوخين. كنفضل ندير هادو. هذه بوغ لا سيكاتريس. دونك دابا يلا حطيت الولاد وغادا نمشي ندير بريز دو سون. علاش غادا ندير بريز دو سون؟ بزاف ديال البنات كنت كنقولها لكم من بعد لوبيراسيون ديال لا تيرويد اوبليغاتوار طولي 3 مارس خصكم ديروا التحاليل باش تشوفوا هكا لا دوز ديالكم واش ممكن تزيدوها ولا تنقصوها. ضروري بزاف بزاف بزاف. المهم الوغ البنات انا يلا حطيت الدراري في ليكول. لبست غير جلابه، يعني الصباح مثلا الا كنت غادا نمشي غير ليكول ونجي ما كنبقاش عاد نبدل وكلشي، يعني سي فريمون فيت في. دي فوا كاع نخرج غير بالبينوار ديالي ما كنتش ننزل من الطوموبيل. مي كوم اليوم غادي كان عندي تحاليل. بالنسبه للتحاليل كل 3 شهور كندير تحاليل على ود الكينه اللي كنشرب لا دوز. حيت دي فوا فاش كنحس براسي فاتيغي وعيانه كلشي تنقول با سافا با، يعني ياك ما الكينه خصني نزيد منها ولا نقص منها ولا شي حاجه سافا با عندي. دونك سي بور سا كندير تحاليل. وهادشي باش قلت لكم البنات اللي تانتوما فاش كنت كنقول لكم في لي ستوري كي راني عيانه و جو سون با بيان كلشي كتقولي لي حتى حنا بحالك دغيا كنعياو دغيا. فيريفيو الكينه ديالكم وخص التحاليل يداروا ضروري كل 3 شهور. يعني مهمه بزاف. البنات اللي حيدوا لا غلوبتيرويد مهمه ليهم بزاف. المهم خصني ندير لكم واقيلا شي فيديو على العام كي داز مور لا لوبيراسيون ديال لا غلوبتيرويد، لان كنتوصل بزاف ديال الاسئله. دونك درت لكم فيديو على ود لوبيراسيون وكمان كنتوصل الاسئله على كيفاش مهم الفتيح والمعاناه ديالها. مي المعاناه ديال الاولى وديال الفتيح بوحدها ياكو، وعاد زيدي عليها ديال مور لوبيراسيون الحاله ديالك كي كتولي راه كتدخلي دي فوا في ديبرسيون. راه ما تصوريش، راه تتبغي تحماقي. ما تسهلوهاش، ما تاخذوهاش حاله سهله بان صافي دير لوبيراسيون تهناي. نو ما تتهنايش، كاين مازال مشاكل اخرى تجيك صحتك. انا ايماجينيفو يدي دابا كنحركها وكنحس بها في شكل بحال كنحركها لي انا الصباح هذا ومازال ما شربها لا دواء لا والو ما واكله. سي فريمون ديفيسيل وماشي ساهل. يعني الحياه مور لوبيراسيون حسيت بان غران شونجمون في لو كور ديالي بزاف ديال الحوايج. يعني الا كنتي ما غاداش ما عندكش مشاكل فيها بزاف ما تفتحيش. ما نصحكمش تفتحوا. يعني انا كل وقت يرجع ليا اللور غنخلي والديا واخا نقيو لي هنايا غير ولكن انا المشكل ديالي كانت كتكبر. يعني انا المشكل ماشي حيت نخليو مدام دوز. انا المشكل باش فتحت ماشي حيت كانت كتبان وحيت مجيني يعني عنقي كبير ولا نو. انا المشكل ديالي كانت كتكبر. يعني كل ما خليتها كل ما زدت وكل ما غروسيس كنحمل كل ما مع الهرمونات كتزيد تكبر بواحد السرعه اللي هي خياليه. حيت مع الحماله كتزيد كتكبر. ولا كاين اللي عندها مشكل في الحماله ما كتحملش على ود لا تيرويد.
كريم. دونك يلا غادي نستعملو. خديت هاد لاطانت هادي لايت كلير، مي غادي ندير لو بودر والهايلايت من فوق منو، غادي نكاموفليه بلا بودر. وخلاص الماسكارا هاد ان سو مومون هو اللي كيعجبني بزاف نتاع بيكيساج، زوينين بزاف وتيبقاو شادين مزيان الناس. المهم لي بيجو اللي غادي نستعمل هذا ضروري ولا كيعجبني ندير به لي بتيت ديرنيير توش. بالنسبه لهاد لاباليت اللي غادي نستعمل دابا نتاع اناستازيا بيرليز نتاع نورفينا. دونك غادي هذه راها موجوده كاينه عندي في لاباج دالي شوفوا دالي اورينتال، غادي تلقاوها ديجا اللي كاينه ديسپونيبل اون ستوك اون سمول. صافي فوالا لو روج على كي كيجي تيجي فريمون زوين. دابا غادي نمشي نسبق اكسيون هي الاولى، ديجا صحاباتي كيتسناوني نمشي نشوفوهم ونشوف لي كوموند اللي كانوا توصاو ليا اللي كانوا طلبوهم ليا بلوتو البنات. المهم غادي ناخذ داكشي اللي خاص ونمشي نشوف كلكو ماغازان، خصني نمشي لسيفورا وبريمارك. المهم اليوم الدوران على لي كوموند لان السلعه غادي تصيفط هاد لا سمين هادي، سي بور سا دابا خصني اليوم نسالي كاع لي كوموند. دونك اليوم عندي الدوران اون بليس دو سا عندي شله ما يداروسي في الدار، عاد مسيو غادي يسافر مازال ما جبعتلو الحوايج وما وجدتلو والو. ايوا ها حنايا كنجريو والنهار دغيا تيدوز دغيا اكسيون لي فلوم هي الاولى. عاد غادي نمشي للوطخ. عجبوني سيرتو لي فوتو في انستغرام سي مانيفيك عندهم. هنايا لا بوتيك مانيفيك حويجات بصراحه كاينين زوينين. دونك هنايا سبيطات المهم دايرين باغ كولور. دابا عاد تخرج ابخي هنا لي كولور فريمون جايبين داكشي زوين. من بعد قلت راه نمشي لاكسيون تاع سكنه وانا ندوز نلقى ستوكوماني. المهم تفكرت ستوكوماني ديما كتشكرها بوتي دو ديزير، ديما ستوكوماني ها حنا بوتي دو ديزير حنا نشوفوا شنو جايبين هاد ستوكوماني. دونك كيجيبوا دي ستوكاج مود بوتي ديكو بليس لي جوي ا بوبري لي بتي تروك بحال ميزون دو موند و اكسيون. هادو انا كنت ديجا خديتهم التسنيم من اكسيون وكاينين بارتو في الصراحه. هاد لي تيغليغ كاينين هادو تا هما كنت خديتهم من اكسيون. وي جابوا الادوات ديجا دابا بداو لنا بالادوات والتفاصيل جون بلو. الوغ جايبين هنايا ديال انديز دايرين لهم 4 اورو لي ديباردور. هذا كنت ديجا خديته من عندهم كان تقني زوين وانا كيعجبوني انا لي ديباردور وكيف كيلاجين تاع انديز الصراحه زوين كيعجبوني. دونك ابخي جايبين الحوايج بصراحه كاين ولكن ما عنديش الراس اللي نبقى نقلب. المهم لا نضرب دوره وغادي نمشي للاكسيون باش نشوف بها واش جابوا واحد لي بتي كادر ميغوار اللي كانوا طلبوهم ليا البنات واللي كيجيو زوينين في لا ديكوراسيون. دونك هنايا هذه فيها بزاف ديال الحوايج بعدا خاويه. جو سوي سيغ كو غادي نلقى شي حوايج ما لقيتهمش في الخاويه. يون فيغا فريمون عييت. تقضيه من عند واحد محل العرب وشوفوا شنو لقيت غيشتاخ. دونك ها هو صافي لونطون انا مبقيتش كنشربو لان كان بزاف ديال ليا ممكن صافي حبستو يعني ا مومون ما بقيتش ما بقيتش باغا كاع باش ندعى مي كنفعني بزاف حتى في لا كونستيباسيون كنفعني بزاف. اي دونك فوالا. دونك هذا المحل عاد دخل حدانا جديد داكشي باش عاد دخلت له وقلت بروفيت مي فاش شفتو قلت ايوا راه نوريه لكم او ميم طون. اي انا ها هو الطحين اللي كنستعمل فريمون هذا زوين. هذا هو اللي كنستعمل يعني بزاف د الحوايج. هذا هو اللي درت في الزميطه حتى هو درتو بالدقيق واخا كليت وتحركت وهضرت وشربت وكلشي مي لا تكستور ديالهم زوينه. انا اصلا كتعجبني هذيك لا مارك تو فيس زوينه. تسنيم يدخلوا مشاو نيشان امستر غادي يقتل en plus il s'appelle Nat, c'est un garçon. Ça se fait pas, tu peux faire une fille. C'est moi qui l'a décidé. Mais ça se fait pas. Bah moi, je vais appeler Fifi. Voilà, ça se fait pas, regarde. C'est ton bébé? Oui, regarde. مسكين حسلو العوان. جد لي كوموند اللي عندي اللي تقديت السلعه اليوم. الوغ شنو خديت هاد لي بتي ديكو هادو اللي وريتكم كنت لقيتهم. دونك ما خديتش اي كونتيتي بزاف على حسب دابا غادي ندير لايف
ونشوف البنات شنو اللي غادي يبغيو باش هكا الا كان باقي خاص غادي نزيد منه، سينو غادي نخلي هاد لا كونتيتي اللي كاينه. بالنسبه غادي يكون في هاد لي بتيت ماشين هادو الكتريك فنين البنات راجلين. وهذا وسي اللي قلت لكم مي هذا البنات ردوا البال، يعني كيدار مره في العام باغ اكزومبل بحال هكا شهر 5 عاد ديريه، ما ديريش عاد حتى العام الجاي. واللي عندهم مشاكل في الرجل ما يديروش بحال اكزيما لي شامبينيون اي مشكل في رجليك واخا غير في صبعك، ننصحك ما ديريه شاي، يقدر زعما يتسبب لك شي حاجه اخرى. المهم اون بريفيرونس ما تستعملوش شي. دونك كيتو سي هاد لي بتي ماسك هادو خلاص عندي ديجا منهم في ستوك. هاد لي ماسك هادو كيعجبوني بزاف. وسي المهم دابا خصني نجمع هادشي كامل وخصني نوجدو هنايا لاناستازيا. لي بورجوا مي غادي تدخلني بزاف ديال البورجوا هاد لا سيمين هادي. خلاص عندي ديجا في المغرب نتاع ميك اب فور ايفر، دونك ما نقدرش نوريهم لكم هنا حيت ديجا تصيفطات. كاين لو بوستر، كاين لو ستيك فوندوتان ستيك هذاك لو اونتي سيرن والبودر ديالهم هادو ديجا كاينين دابا ديجا في مكناس. بنات مكناس خلاص ليفريزون غراتوي، يعني كيكون حيت تما فين كنصيفط كلشي. دونك فوالا دونك دابا غادي نستف هادشي كامل وغادي ندير واحد اللايف وعاد نشوف شنو ندير. انا كانوا كيعجبوني بزاف هما وهذوك لي ماسك. دونك دابا غادي نبدا نستف ونقيد وكلشي، دونك سا برون دو طون. اي كوم الدراري جالسين كيتسناو باش نتفرج معاهم شي فيلم اون بروفيت. غدا ما قاريين شاي، ولكن غدا غادي نمشيو للسونتر لان عندي مازال سلعه خصني نمشي نجيبها من بريمارك. دونك مازال ليا دي كوموند سورتو لي بيجاما. البنات اللي كيطلبوني البيجاما خصني مازال نمشي. دونك فوالا دونك فوالا صافي غادي نحبس هاد لا فيديو هادي هنايا. صافي غادي نخلي لكم لا باج دو شوب في لا بار دانفو كلشي. المهم بالنسبه لتو اي حاجه كتعلق بالنسبه لا باج، اي حاجه كتبغيوها كتكومونديوها يعني في هذيك لا باج ماشي في لا باج ديال دالي اورينتال، باش هكا ما يتخلطولياش وكنكون حسابي باين. دونك كنقول لكم السلام عليكم على البروشان فيديو. كنتو مازال ماشي ابوناي ما تنساوش تابوناو في القناه ديالي وحتى في انستغرام وفي لي زوتر ريزو سوسيو. مرحبا بكم عندي الا كنتو اول مره كتشوفوني. بسلام.